أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الزبرواو كازوكا بازيريا بي كابي رد زبر الفران كبيرا الزيري لم زبر المدلا إلى الزبرا جيم زبجا آجا لام دلي آجا لي هكري زيره آجا ليه ذالكري زبزا لام دلي ذالي كوبيش ميمكم ذلكم الزبركاف أك سينزبسا أقصى طوين بيشتو أقصاتو عين زينون إن دال زبلام دل عين دل لم كرزبلا عند الله هذه عند الله وازبربا الزبكاف أك وأك وازبربا وأقوى من بيشمو وأقوامو لام ديرشين ليش شين زبرشا ليشا هذا براليفا ليشاها دال زبردا للشهادة تازيرتي للشهادة وازبربا الزبرتال آد وآد نون كرزبر مادنا وآدنا الزبرلام لم زبر الفلا ألا تادبرا تر تادبر الفتا تارطا بابشوا مدبو تارطابو الزيلام لم زبر الفلا إلا الزبنون